السلام عليكم. فاكرين الفيديو اللي كنا عملنا فيه الكاس من قطعة الخشب او الدكمة اللي كانت في قاعدة الباليتا، وعملنا له القاعدة بتاعته كانت معمولة ريزن. بصراحة القاعدة الريزن دي ما كانتش عجباني، كنت لما صبتها على مرحلتين وكانت خدت مني هوا، فبصراحة ما كنتش مبسوط منه يعني. فحبيت اعمل لكم فيديو ان انا اخليه كله خشب في خشب. عملت له قاعدة خشب زي ما حضراتكم هتشوفوا في الفيديو دلوقتي، ومش هطول عليكم في الكلام. اللي ما شافش الفيديو الاولاني بتاع الكاس ذات نفسه لما عملناه من دكمة الخشب يشوفه على القناة. وان شاء الله الفيديو ده في الاخر هيعجبكم شكل الكاس لما هعمله بقطع الخشب ديت. طبعا من البواقي الخشب اللي عندي جمعت 3 حتت خشب مربعين زي ما انتم شايفين، ورحت مسويهم ولازقهم في بعض، وطبعا بالصنفرة لفتهم كده شوية ايه عشان اخف على نفسي ايه. بعد كده لما حطيتهم في مسمار وفي الشنيور ولفتهم لفة كويسة بقى على الصنفرة بالشنيور، فكلت منهم شوية كده ايه زي ما حضراتكم شايفين دلوقتي على الصنفرة. بخف بس على نفسي شوية في الآخر. وطبعا رأيكم يهمني، تقولوا لي رأيكم كده بقى أحسن ولا الأول في الفيديو الأولاني بتاع القعدة الريزن كان أحلى. بس أنا هيقلي انتوا هيعجبكم لما هيبقى خشب كله في بعضه. وطبعا إذا عجبكم الفيديو وكملتوا للآخر ما تنسوش تحطوا لنا لايك حلو زيكم كده، وما كنتوش مشتركين في القناة تشتركوا، وانتظروا مننا ان شاء الله حاجات جديدة. وطبعا ده كله بدعمكم يعني ان شاء الله. السلام عليكم.